السلام عليكم. أكيد الكل يعرف مصطلح الروابط أو ال URL. في هذا الفيديو رايحين نتعرف على هذا الشيء، ورايحين نبين بعض المفاهيم اللي يخطئ فيها البعض من مختبري الاختراق وقت الفحص. الروابط أو ال URL وهي اختصار ل Uniform Resource Locator، ويعني محدد موقع الموارد الموحد. في عندنا مثال وعندنا هذا الرابط، رايحين ناخذ مثال على هذا الرابط. بداية الرابط يكون البروتوكول، ومثل ما تلاحظ بتشوف في بداية كل رابط HTTP أو HTTPS. الاسم معناها secure، يعني هذا البروتوكول مؤمن أو مشفر. يعني إذا اعترضت رابط بدايته HTTP تقدر تشوف محتواه بشكل واضح ومفهوم، والعكس إذا اعترضت رابط بدايته HTTPS تقدر تشوف محتواه بس بيكون مشفر غير مفهوم. وفي مفهوم خاطئ عند البعض إذا حاول يخترق موقع، إذا شاف بداية الرابط HTTPS قال هذا محمي وصعب الاختراق، وهذا مفهوم خاطئ ما لها أي علاقة بأن الموقع سهل الاختراق أو صعب، بس مجرد أنه حكم على شكل الرابط. الروابط باختصار هي بس مجرد عناوين لمصدر معين في شبكة الإنترنت، أو بيانات معينة مثل موقع أو ملفات أو مجلدات وغيرها. نبسطها لكم بشكل أفضل. تخيل أنك أنت بترسل رسالة لشخص في دولة ثانية. هنا نقصد الرسالة العادية اللي تحطها في ظرف وبعدين تروح لمكتب البريد وترسلها من هناك. إيش تحتاج علشان ترسل هذه الرسالة؟ أول شيء رايح تحتاج خدمة لإرسال الرسالة، يعني طرد سريع أو عادي وغيرها من الخدمات. الخدمة هنا نمثلها بالبروتوكول اللي هو ال HTTP أو ال HTTPS مثلا. الشيء الثاني تحدد الدولة أو المدينة اللي تبي ترسل الرسالة لها، وهنا نمثلها بالدومين أو اسم النطاق. الشيء الثالث نحتاج رقم الصندوق أو الرمز البريدي، وهنا نمثلها بالبورت نمبر أو رقم المنفذ. والشيء الرابع نحتاج اسم المبنى أو العمارة اللي ساكن فيه الشخص، وهنا نمثلها بالباث أو المسار. والشيء الخامس نحتاج معلومات إضافية عن الشخص المستقبل مثل رقم الشقة وغيرها، وهنا نمثلها بالباراميتر. والشيء الأخير نحتاج معلومات إضافية عن الشخص مثل اسم الشخص، وهنا نمثلها بفراجمنت ايدنتيفاير واللي تكون بعد علامة الهاش. فيعني الرابط عبارة عن عنوان مصدر معين بس. اللي يجي بعد البروتوكول على طول هو اسم النطاق الفرعي أو السب دومين، وتكون بعد علامة النقطتين والسلاش سلاش مرتين. وهنا في هذا الرابط وفي هذا المثال بنشوف www، هذا يعتبر سب دومين. وفي أمثلة ثانية على النطاقات الفرعية مثلا blog.webpage.com أو store.webpage.com. فبلوج وستور تعتبر نطاقات فرعية أو سب دومين. يعني أنت كمختبر اختراق مهم أنك تستخرج وتتعرف على النطاقات الفرعية للموقع المستهدف، لأن دائما النطاقات الفرعية تكون أقل أمان من النطاقات الأساسية. وفي خطأ يقع فيه البعض، واللي هو إذا جاء الشخص يسوي بينج لموقع علشان يستخرج الاي بي أو معلومات الدومين، يكتبها بهذا الشكل بينج www.webbage.com، وهذا خطأ. الصحيح انك تكتبها bing webbage.com حتى تطلع معلومات النطاق الأساسية أو الدومين الأساسي بدون السب دومين اللي هو www. والجزء الثالث معروف اللي هو النطاق الأساسي أو الدومين. بعدها على طول يكون الجزء الرابع اللي هو TLD اللي هو Top Level Domain، هو نطاق المستوى الأعلى أو النطاقات العلوية. ليش نسميها نطاق المستوى الأعلى؟ لأنه هو أحد أعلى مستويات في نظام النطاق الهرمي للإنترنت. بنوضحها لكم بشكل أكثر. مثلا أنا كتبت في المتصفح map.google.com، من قمة الهرم بيكون التوب ليفل دومين اللي بتكون مثلا .com .net .org .gov وغيرها من الأسماء. فإحنا نقرأ الهوست من اليمين، فبدايتها بتكون من اليمين اللي هو .com. خلونا نعتبر أن .com عبارة عن صندوق أو درج. بما أن الرابط هو عبارة عن .com فنفتح هالدرج
ونفتح درج الدوت كوم ونبتدي نبحث عن صندوق ثاني اللي هو باسم جوجل. إذا لقينا الصندوق اللي يحتوي على جوجل نجي نبحث عن الصندوق اللي داخل صندوق جوجل اللي هو النطاقات الفرعية واللي بتكون ماب، وإذا لقيناها فتحت عندنا الصفحة بدون مشاكل، يعني بطريقة تسلسلية هرمية من اليمين إلى اليسار. نبتدي بدوت كوم، بعدين اسم الدومين، بعدين السب دومين. هذا التسلسل الهرمي يصير معاك بثواني معدودة. لكن مثلا لو كتبت في المتصفح رابط غير موجود في الأصل، مثلا نكتب doctorprocess.com، نرجع نبتدي من اليمين اللي هو الدوت كوم، نفتح صندوق دوت كوم ونبتدي نبحث عن اسم دكتور بروسيس. داخل هذا الصندوق دورنا وما لقينا اسم دكتور بروسيس للأسف، فتطلع عندك الصفحة في المتصفح إن الرابط غير موجود أو الموقع اللي طلبته غير موجود. الجزء الخامس اللي بيكون البورت أو المنفذ، هذا دائما يكون ملحق أو يجي مع البروتوكول، ومثل ما تلاحظ عندنا في هذا المثال اللي هو البورت 80، وهذا خاص لنقل صفحات الويب. مو شرط يكون ظاهر عندك في الرابط بهذا الشكل، لأنه يتم حذفه بشكل تلقائي من الروابط إذا كانت تستخدم بروتوكولات ال HTTP أو ال HTTPS، لكن في الأصل هو يكون موجود ولازم انه يكون موجود في الروابط. هذه المجموعة كاملة نسميها هوست أو المضيف. بعدها على طول يجي المسار أو الباث، مثل ما تلاحظ في عندنا فايل .html، هذا نسميه مسار أو باث. هنا تلاقي الملف الفعلي أو البيانات اللي تتصفحها. لو تلاحظ أن الملف بامتداد .html، يعني أن هذا الملف مكتوب بلغة HTML. وفي ملفات ثانية بتلاحظها بعد .php أو .asp، يعني من خلال الامتداد تقدر تعرف إيش نوع لغة البرمجة اللي انكتبت فيها الصفحة، أو الموقع يتعامل مع أي لغة برمجة، وهذا بيسهل عليك إنك تفحص الموقع وتكتشف أخطاء أو ثغرات موجودة في هذه الصفحة. وبعدها على طول يجيك الباراميتر أو اللي نسميها بالعربي المعاملات أو الوسيط، مثل ما تلاحظ في عندنا كي يساوي بروسيس، هذا يسمى باراميتر. في بعض أنواع الاستغلالات تكون في الباراميتر يكون في عندنا استغلال. مثلا خلونا ناخذ مثال، إذا كان امتداد الملف PHP وكان في ثغرة مثلا من نوع local file include، تقدر تكتبها بهذا الشكل. لاحظ أن الفايل .php يجي بعدها ال ID equal cat وبعدين مسار الملف اللي حاب تستعرضه. لكن إذا كان فيها ثغرة من نوع remote file include بتكون بهذا الشكل، بعد الفايل .php والid نحط equal ونحط رابط الشل أو أي مصدر ثاني علشان نستغل هذه الثغرة. ففي هذه الجزئية أو الباراميتر تقدر تستغل بعض أنواع الثغرات مثل اللوكال فايل include والريموت فايل include. وآخر شيء معرف الجزء أو اللي نسميه fragment identifier، يعني مصدر داخل المصدر نفسه أو داخل الصفحة نفسها، يعني إشارة مرجعية لشيء معين داخل الصفحة، ونحددها بعلامة الهاش. مثلا لو أرسلت لك رابط بهذا الشكل، لاحظ أن بعد علامة الهاش كلمة سنتر أو وسط. أول ما راح تفتح الصفحة راح تكون عندك الصفحة تبتدي من الجزء الأوسط. مثلا لو أرسلت لك رابط بهذا الشكل، لاحظ أن بعد علامة الهاش كلمة داون أو أسفل، فأول ما راح تفتح الصفحة راح تفتح عندك الصفحة من الأخير. هذا يعني إشارة مرجعية لشيء معين داخل الصفحة. وصلنا لنهاية الدرس، وهذا كان بشكل سريع شرح مفهوم الروابط، ونشوفكم على خير في درس قادم، والسلام عليكم.